السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم جينا نتكلموا على هذا الشطيح، الرقص الذي كان في المغرب. أجانب كانوا يرقصوا مع المغربيات ودايرين حالة والفرحة والشطيح، والمغربيات يرقصوا للأجانب والكونغوليين، والكونغوليين فرحانين ويقولوا المغاربة راح يديروا معنا ضد الجزائر. ومن بعد كيجي الاخر مغربي يقول لك اختك تياري في الاخر التالي، اختك راهي في دبي، واختك راهي في الاخر، واختك في الاخر. وهذا المغربي كي تقول له على اختك يزعف ويطير طير له، وبدا يهاجم في الجزائر يمين وشمال، ويهاجم الرئيس ويهاجم رئيس اركان ويهاجم كلش. ولكن احنا دائما نذكروه باللي تهاجمنا نهاجموك بطرق تاوعنا. والسلام عليكم.